عرفتي شكون؟ ودير. هو ما قارين. مر عليا صافي plaisir خويا، فرجكم افريكاني يا سيري. شوف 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 شوف، دابا والله دابا ما فهموش شنو دارت. راه ما فهموش الشيء. دابا المشكل دابا هنا توني وفي المغرب راه بحال كتحرك السياده، راه بحال. السلام عليكم الدراري الدريات. اليوم غادي نشوفوا خوتنا اش داروا معنا، فهمتي؟ ضروري. الفرحة اللي ضروري. السيري اللي بساكر راه شي هما كنت داو كاس العالم ما يديروش هادشي. الخرجة. عيد. راه بنادم خسر فلوس. خاصهم يرجعوا ذكرى، يعاودوا يحتفلوا بكل. ذكرى خسارة المغرب ولا اقصاء المغرب. المهم حنا راه درنا لكم باش تحتفلوا. الله يشافيهم الدراري. نشوفوا شنو قالوا. سير سير. نطلعوا عليهم ولا بلاش؟ شنو نمرضوهم؟ اصلا هما. سير. حنا راه خايبة الطليعة ديالنا. نشوف. طلعوا عليهم. خواتنا المراركه. خوار كان سير سير. plaisir يعني كي خرجت من المروك، فهمتيني، parce que هما استشفاو فينا، خرجوا علينا خلاص تعليقات كيدوي على بزاف. المغرب وكيطحك. فهمتيني، الحمد لله. النهار جاني شي ولا لوبيا. لا لا، ماشي لوبيا. لا، هو لا، بحال لوبيا. بحال شوف تقفقيفه، شوف الخوف شوف. لا، دابا باقي. لا، كيروحوا من Coupe d'Afrique وماذا بينا ما نشوفوهمش كاع، وان شاء الله تجوز Coupe d'Afrique. Ça fait plaisir فرح. oh ça fait plaisir. في راس بحال شي pédophile، شوف. فرح فينا، شوف فينا بزاف داروا حالة. انا تانيك كيما داروا، كيما يقولوا الناس بكري، يا شاري دالة كما تدير. عرفتي شكون؟ ودير هو ما قارين ومكلخين وعشوائيين. راسك عندهم واحد المرض راه ما يمكنش سميتو المغرب. شوف شوف. شوف شوف، دابا الاعلام ديالهم داير لهم غسل الادمغه، داير لهم. vrai vrai. ولكن شكون واضحين، شكون واضحين. كاين واحد الحقيقة اللي ما يمكنش حتى شي واحد يحيد، هو ان الجزائر normalement هما دولة نفطية وعندهم الغاز وواعرين، ما قدروش يوصلوا للمغرب اللي باقي، يعني راه ما عندناش داكشي اللي عندهم، باش نكونوا حنا صريحين. والمغرب راه زاد avança بزاف في ال niveau وتطوروا. هما دابا هما برافو، يعني هما الدولة ديالهم، يعني هما خاصهم ما امكن الشعب ديالهم ما يبقاش يحمل المغاربة باش ما يبقاوش يكومباريو بيننا وبينهم. خاص des comparaisons حيد، فهمت؟ وعلاش غنشوف شي حاجة عاوتاني، حتى بعض المرات الدولة ما كتقدرش تحل المشاكل الداخلية ديالها. normal. كيخلقوا واحد كيخلقوا واحد عدو خارج. شوف، هذه راه السياسة ديال الدول القدام، خاص واحد المشكل باش انهم يتلاهاو فيه وينساو المشكل اللي حداه. راه عادي هذه، ولكن حنا غادي نشوفوا من بعد شنو هو. Essentiel خرجنا وخرجوا المروك. لو كان قعدوا مصر انتي كنا نسيبورتي في مصر، mais كي خرجوا مصر خلاص. المهم كان الهم الوحيد ديالنا، c'est bien كي يخرجوا المروك وراهم خرجوا، الحمد لله يا ربي. الهم كما نقولوا الوحيد كاين ناس صلات. دابا هما اللي خاص يفهم هو ان مصر هي متبريه من الجزائريين، هما المصريين ما كما قال الركراكي، قال لهم شغل l'entraîneur تاعهم، هو قال لهم شغل نلعبوا باش نفرحوا المغرب، مش حنفرح العرب. واش بغيتي؟ هي شغل كي خسر فرحنا حنا وخلى المروك صحتنا، l'essentiel. دابا المغربي غيخرج الصاد خسر 60 درهم ولا 80 درهم ديال فلاما باش يحتفل الصاد بالتزير خاص. شوف راه العبث. والله شاد درنا لهم المرض. هو العبث اخويا، العبث. شوف، هو دابا normalement هما هادشي اللي وما عمرش شفنا التاريخ ديال شي دولة. انا نعطيك واحد المثال، يعني مثلا دابا كنعطيو حنا ميريكان وروسيا منوضين بيناتهم البعابع، والا تقصات ميريكان ولا تقصات روسيا ما عمرك كتشوف شي احتفال في ميريكان ولا في روسيا. هادو كل راه ما داير في مرات في مخهم كل ما واحد كيدير. الدرجة ديال الحقد راه ما يمكنش. حنا الا كنا كندويو نرياكتو بان الجزائر تقصى، حنا غير حتى حنا عندنا واحد ردة فعل وما كتجاوزش حدود اننا نخرجوا اللي داروا. ونوضوها. حنا حنا غير مطلعين طلعنا وكنضحكوا، وفي نفس الوقت هما راه لا، هذه يلاه هما درنا راه ولات هاد العام. هاد العام كاس علاش؟ افريقيا اللي فات راه مشينا حتفلنا. برافو، 2019 حنا راه بنادم كلشي كيتفرج. المونديال. 2014 2014. حنا يعني شجعنا. ماشي شجعوا ضد المانيا. هما راه في Coupe du Monde ما تسوقوش. دابا هما شوف المغرب، شوف كيقول لك ديما القافلة تسير. كلا وتنبح. صافي، هي ديالنا المغرب راه غادي قدام، صافي سالينا. واخا حنا راه شحال عندنا مشاكل باش نبقاوش نكذبوا، ولكن par rapport هما حنا احسن بزاف. شو ماشي بزاف. الدولة ماشي 10. شنو دولة خارجه، دولة شنو بنادم ندير؟ أجواء من الفرحة والاحتفالية بعد تأهل. دابا انا اللي باغي نفهم هو ان علاش الاعلام، تخيل انت اعلام دابا حنا الا كنا كندويو حنا غير على قنوات صغار، حنا غير عادي عادي، ولكن انت ملي كتلقى الاعلام ديالك بواصل رسمي، اعلام رسمي. يا صاحبي حنا عمر داز في التاريخ ديال التلفازه المغربية في كلهم، لا دوزها من الرباط داز شي لقطة، ما عمر دوزو شي لقطة بحال هكا. جنوب افريقيا الى نهائي كاس افريقيا، حيث امتلأت شوارع الباهية بالمواطنين الذين أشعلوا الألعاب النارية فرحا بنتيجة اللقاء. التغطية للزميل المغرب يقول لي الجزائر كاملة، الجزائر كاملة لا يمكن. والله تا بزاف، والله تا بزاف، والله تا تسطاو. برا عليا صافي plaisir خويا فرقة Coupe d'Afrique هاني. يا سيدي يا سي دافري نبغي موتسيبي. مباراة كانت مباراة جيدة ما نفهمش كل ما تخسر داكشي كيقول روح تروح الطيارة direct. دواركم دواركم 1 2 3 viva l'Algérie. شوف الا عندكم دوار اصاحبي، راه ما كاين اللي عندهم دوار دوار. هذا فراسك هذا راه يجي المغرب، يجي المغرب والله صاحبي شي تصدم، والله شي تصدم. يا الجزائر عليكم خاوة خاوة كي شاوروا دروك خاوة هما ربحونا العب حنا خاطينا ولد عمي دروك راني نرقد غاية كي شاورت مروك. تخيل صاحبي واحد غادي ينعس مرتاح ملي تقصى المغرب، تخيل انت معايا تسطيع بحال قاتل لي بواد المغرب ولا قاتل لي مو ولا مرتاح قبل. دابا ما وصلوا واحد الدرجة تاع الحقد ما شنو وصلوا، صافي راه وصلوا لل point saturation وما في راسهمش راه جايين هما لشي حوايج غيولوا يقلبوا على المغاربة للدواء. نرقد غاية دروك خاوه خاوه سواء خاوه خاوه. كاينش خاوه خاوه. هاد القناة اللي What do you think about this? It's bullshit. This is a bullshit. الله يا خويا شو صاحبي راه اليوم مظاهرات هادو مابقاوش كيقول لك تشفينا فين، كنا فهمتي حنا تشفينا فين، حنا درنا هاد الحالة فاش تقصاو. لا حنا ما متسوقينش كاع، حنا راه خرجنا مشينا حكنا في ديورنا، حنا شوية ماشي هاد الحالة كاملة، حنا ضحكنا، حنا ما درنا حتى شي لعيبة. وانت انا ما تجينيش نفسي نخرج وغنبان صغير وغنبان راسك هادو راه ما عندهم حتى حاجة في عقلهم، يمكن عندهم الخوف. البارح انا رقدت ميت بالسعادة، jamais رقدت كيما البارح. هاك طالب. لا شوف حنا ملي شوف حنا واش دابا واش حنا ملي خليناهم نعسو مزيان راه لاباس، حنا اللي درنا دينا لاجر معاهم الحمد لله، نعسي مزيان الحمد لله مزيان. لا كنت تبقى نعس مزيان من القدام. شحال بان بغا ينوض يسد واخا دهنو زيت اللنو وزيت اركان. راجل المغرب نوضوا لك فابور، حنا نتفاضوا لك بقيمتو نزرعوا لك. شوف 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 والله هما دابا ما فهموش شنو داروا، راه ما فهموش شنو داروا. راه انت ملي كتحرق واحد تونيو في المغرب راه بحال كتحرق السيادة، راه بحال كتقيس السيادة ديال البلاد، كتقيس واحد الحوايج اللي كبار وما كتقولي خارج على نطاق الكره. انت ملي كتخرج من الكره كتولي في السياسة، donc انت راه صافي مريض نفسيا. مريض. وزير الاقتصاد ديالهم البارح قال شنو تيقولوا؟ قال لهم قنوات رسمية ديال القنوات الرياضية، قال لهم خلقوا لنا مشاكل دبلوماسية مع دول اخرى، الصحافة عندهم zéro. ولا تكتحرك. حنا في 2019 زيدتوني كنخرجوا في المدينة. شي لا دابا المشكل دابا هنا قصة كلشي. دابا ملي كيدوي على مروكي حيوان كيدوي على ماك باك اختك، كيدوي على شعب. يعني ملي حنا ملي شيكون كان قال لي انا حيوان ولا علينا نقدر ندوزها، ولكن ملي كيقول على كلشي راه مخير فيهم اصاحبي تشدوش قسمو ما خدمة ليا. دابا شو المشكل كيعيرك بشي حاجة ما عندوش اصاحبي، ما عندوش اصاحبي. داك القرض والله طالب الشرع منه. شو مسكين، شوف قاتلو بالجوع. وانتم عندهم البنان كلاو هما يعطيو القرف. وترى في كوت ديفوار عرفتي شنو داروا صاحبي؟ مشاو كي واحد سكران وغادي يهز البنان. شاروها. واش داك الجزائري اللي شفر مغربية في لوطيل تا هو في تما. شفرها تما دالو وشدوه. عندهم واحد راه باقي السمعة، دابا عرفتي عندهم واحد السمعة خايبة. شفار. السرقة الصافي. عندهم واحد السمعة. اسمع لي نقول لك دابا انت بلادك عايشه الفقر وما عندهم حتى حاجة، وتخيل انت ما عندهم لا عدس لا لوبيا لا هذه. عندنا حنا في السوق مليوحه، حنا عندنا في الدروب هذاك الشيء ما كيتسوق ماشي لحد. اللقطة شي حد سير ماشي. الرجلين تاع الدجاج اصاحبي داروا باغي يديروا أخبار، projet، كيصدروها. يديروا projet. حنا راه كنلوحوا. شوف حنا شوف الكلاب يا الكلاب الصاط اللي كيدوروا. والله لا حنا غادي نجيو من داك ال plan، حنا جايين، اما حنا من بعد نتفاهموا معاهم على داك الشيء. والله لا القرض احسن منه، القرض احسن من الشعب. والله شنو القرض مرسل عليهم، شوف ودايرين عليه وكيصوروا. علاش زعما حنا خويا اولا حنا نقول واحد الحاجة، حنا كيمثلنا الاسد المغربي، حنا ما عندناش تمثال حنا الواقع، ماشي قروده ولا يعني هذه غير خورتوها من الاخر، فهمتيني؟ كيما بغيتي في الزنقة، في برا البلاد، وسط البلاد، فين ما عجبك. تيجيوني امراض في راسك، انا ما بغيتش انا نوصل لهاد ال niveau كاع. راك شوف الصاط كضربوا الصاط الاصول ديالنا العربية والاسلامية، الصاط كضربوا في الحيط. الدول الاخرين يضحكوا علينا على هادشي اللي كاين. شوف هما شاركونا معاهم. دابا اللي غادشي كما قلتي ايوب، كما غيبان لك هنايا بلا الدولة اللي حتى هي حاطه دايرة ال logistique، شوف دايرة راسها، دايرة ما يمكنش الحفلة، حتى الحفلة. دابا بلديه على قدام خارجه la scène، دايرة les coulisses، مخرجه الامن. شوف اخويا الحمد لله درنا فيهم خير، ارتاحوا فوجوا شوية، ضحكوا نشطوا، غير ارتاحوا مع والديهم. والله حتى درنا معاهم خير، حنا بعدا درنا معاكم مزيان، ارتاح ضحك، وواحد ناض ليه الشعر، واحد تصاحب، واحد تصالح مع مرته، واحد نعس مع واحد كان خاصم مع بواد، تصالحوا الحمد لله. حنا درنا معاهم مزيان، دينا معاهم حسن، ديما دايرين زوين الحسن الحمد لله. والله لا سؤال، كل ما كان التقسيم حنا الاولين وما بقاو فهمتي، بقاو مكملين في البطولة، واش كنا غنشجعوهم؟ ما غنشجعهم، ما نتسوقش ليهم، ما غاديش نقدر ما نتسوقش ليهم، غنكون محايد، ما نتسوقش ليهم كاع. دائما الحالة كاع تبغيهم يتقساو. انا ما عنديش هاد الحالة، انا منتخب وما خرجت لي انا في كاس العالم حتى وصل لواحد المدة ما بقى نخرج على وحدين يلاه تقساو. شوف ما عمرك تفرح لواحد حيت طاح، هذه خايبة. انت ما غتشجعو اصلا، ما تسوقش ليه، غادي يكمل ال carrière ديالو. نزيدك هما حنا علاش حنا نقول لك حنا ردة الفعل ديالنا علاش ولينا حنا ضدهم في كره وداك الشيء، حيت هما ولاو ضدنا، حكروا بزاف، حيت هما ولاو ضدنا في اي لعيبة كنديروها كيوليو ضدك. اما هما خاصهم يتفكروا غير في 2019 المغرب كامل خرج، هادشي اللي داروا المغرب كامل خرج كيشجعهم، فرحنا ليهم. وتخيل انا راه كنت ديك الساعة في واحد البلاصة في زاوية الشيخ، وفي واحد القهوة كبيرة، يعني واحد البلاصة اللي فيها الشلوح وبعيدة في الجبل وكامله خارجه، يعني ما بالك الرباط، كازا، مراكش، يعني هما هادشي خص يكونوا.